وهنا غنذكر بشي حاجة اخرى، وهو ان مولاي يوسف غيصيب راسو مع الصدر اعظم هو المقري جا من تلمسان، وغادي يصيب مدير التشريفات ديالو وهو قدر بن غبريط جا من تلمسان، وغادي يصيب اللي تيقري له ولادو جا من القبايل وهو فقي المعمري. اذا هادو ثلاثة ديال الجزائريين اللي غادي يكونوا حاضرين باستمرار في البلاط السلطاني الى الاستقلال. ولادو مولاي ادريس، مولاي الحسن، سيدي محمد، ومولاي عبد السلام. واحد كنعرفو سميتو المعمري. هاد المعمري منين جا؟ هاد المعمري جا من القبايل، زواوي من القبايل الجزائر. غادي يجي غادي يكون هو الاستاذ ديال هاد اربعة ديال الولاد، اربعة ديال الامراء، غادي يقريهم العربية ويقريهم الفرنساويه.